وفي فقرة الصحة كيف ما وعدناكم غادي نتكلموا على ودمة الساقين أو بلو سامبلومون انتفاخ الساقين. لما تيجي علاش تيجي وشنو هي سبل العلاج منه؟ دكتورة صباح النور. صباح النور سميرة. أول سؤال اللي تيجي للذهن ديالي هو واش ممكن انتفاخ الساقين يكون انذار او لا عارض لمرض اللي مخبي؟ هو عارض لواحد المشكل صحي، ما يمكنش الرجال يتنفخوا غير هكاك. داكوغ الوغ مناش كيجي هذا الانتفاخ ديال الساقين؟ الماء اللي كيكون عندنا في العروق كيخرج للانسجه المحيطه بهم، وتباك فين كيولي لنا داك لو دام ولا الانتفاخ ديال الساقين. الاسباب هي جد متنوعه، ولكن غنفرقوا ما بين جوج الحالات، واش الساقين بجوجهم منفوخين ولا غير ساق وحده اللي منفوخه، لانها تتعني بزاف د الحوايج. اكزاكتومون. لما كيكون انتفاخ ديال الساقين بجوجهم في نفس الوقت، في غالب الاحيان كيكون عنده علاقه بالوظيفه ديال القلب، ان القلب ما بقاش خدام مزيان وما كيكونش عارض بوحدو، كيكونوا معاه اعراض اخرى، بحال دابا الشخص كيكون كيحس بالنهجه، الدقات ديال القلب ديالو كتكون متسارعه. وفي غالب الاحيان فين كيجي عند الاشخاص اللي اصلا متبعين على مشكل في القلب ديالهم، ولكن واحد الصباح كيصبح عيان فيه شويه النهجه ورجليه منفوخين. هذه علامه على انه كاينه اون ديكومبونساسيون، كيكون فقد داك التوازن ما بين الادويه وما بين الوظيفه ديال القلب. دونك هذا اشاره او انذار انه خصو يمشي عند الطبيب باش يعاود يصوب ليه الادويه ديالو ويشوف علاش وقعت هذه لا ديكومبونساسيون. واخا دكتوره ما كاينش ادويه اللي تتسبب مباشره؟ كاين ادويه اللي هي تقدر دير لنا هذا الانتفاخ ديال الرجل، بحالاش كاين لي زينيبيتور كالسيك اللي كنعطيوهم كعلاج لارتفاع الضغط الدموي، كاين مضادات الالتهاب يقدروا حتى هما يديروا انتفاخ الساقين، كاين لي كورتيكويد حتى هما يقدروا يديروا هذا المشكل. دونك الادويه حتى هي تقدر تكون سبب من المسببات. ندوزوا للحاله الثانيه. الحاله الثانيه عندها علاقه بالكبد. خصنا نعرفوا بانه فاش كيكون فشل في الوظيفه ديال الكبد، في الحاله ديال التحجر ديال الكبد اللي كيكون الحالات المتقدمه ديال التحجر ديال الكبد، هنا كيكون انتفاخ ديال الرجين، كيكون انتفاخ حتى ديال الكرش، كيكون الماء في الكرش وكذلك الماء في الساقين. الوغ كيف شفنا في هاد جوج الحالات، هاد الانتفاخ ديال الرجين كيجي عند اشخاص اللي عندهم امراض مزمنه. دونك كاينه هاد الحاله وكاينه حاله اخرى، هو ان شخص ما عندوش مشكل صحي، حتى لواحد النهار كيحس برجليه بجوجهم كيبداو كيتنفخوا. اول حاجه كنفكروا فيها هي الكليتين. الوغ الكليتين الا ما بقاتش كدار الوظيفه مزيان فيقدر يكون انتفاخ ديال الرجلين. الوغ هذا الانتفاخ كيقدر يجي بشكل مباغت، وكنديروا مجموعه ديال التحاليل وديال الفحوصات، تحاليل ديال الدم، دي زيكوغرافي، تحاليل ديال البول. في بعض الاحيان كنمشيو حتى لاننا كناخذوا عينه ديال الكليه، كنديروا اون بيوبسي ديال الكليه باش نشوفوا شنو هو السبب، شنو هو المشكل. وان فوا كنعرفوا المشكل كنبداو العلاجات ديالنا. كيف ما قلتي سميره قبيله تكلمنا على الادويه اللي هي تقدر تسبب لنا لهذا الانتفاخات ديال الرجلين بجوجهم. كاينه حاله اخرى هي الحاله ديال الدوالي ولا لي فاريس. فالناس اللي كيعانيو من لي فاريس فهم في الاخر ديال النهار ما كتلقاش لو دام ولا الانتفاخ ديال الساق كلها، كتلقى الانتفاخ في تحت من الكعب، تحت داك لاماليول، هو داك العظم اللي عندنا في الجنيبات، تحت منه كيكون واحد الانتفاخ. دونك هذه من العلامات ديال كتسمى لانسوفيزونس فينوز، هو ان لي فين اللي عندنا في الرجلين ديالنا ما كدارش فيهم الدوره الدمويه بشكل سليم. اكزاكتومون. وفات هما ماشي ما مسرحينش، لان شنو هو لو رول ديال هاد لي فين؟ هو انهم كيرجعوا الدم من الاسفل للفوق، وعندهم بحال واحد الصمامات ولا دي سفنكتر باش يدفعوا. اكزاكتومون. لما ما كيبقاوش خدامين مزيان الدم كيبقى بزاف لتحت، باش ما الدم بقى لتحت بزاف ما كيبقاش في العروقه، كيخرج من العروقه. دونك في هذه الحاله كنديروا ما يسمى بليكو دوبلور فينو، هي واحد التلفازه ديال العروقه ديال الرجلين ديال الساقين اللي كتعطينا فكره على الخدمه ديال هاد لي فين. ومن هنا كيبداو العلاجات. دوك العلاج كيعتمد بالاساس على ادويه اللي هما لي فينو تونيك، وكذلك على دوك لي با دو كونطونسيون بحال واحد القشر اللي كيكونوا طوال وكيساعدوا بان الدم كيساعدوا لي فين بانهم يرجعوا الدم من الاسفل الى الاعلى. دونك هاد الحالات اللي تكلمنا عليهم سميره هما الحالات ديال لي زودام او الانتفاخ ديال الساقين اللي كيخصوا الرجلين بجوجهم. كاين حالات اخرى اللي رجل وحده كتصبح منفوخه. خصنا نعرفوا اننا الا فقنا الصباح ولا ولقينا واحد الرجل ديالنا منفوخه، هذه حاله استعجاليه. وي كاينين عندنا جوج ديال الامراض اللي تقدر دير لنا هذا الانتفاخ ديال الرجلين. اما راجل اون ترومبوفليبيت، هي لما واحد لافين واحد العرق في الرجل ديالنا كيتبوشى بان ترومبوس. لو ترومبوس هي لما كيتكور الدم. دونك هذه حاله استعجاليه. علاش؟ لان داك لو ترومبوس يقدر اكزاكتومون يقدر يتحرك ويطلع يمشي للرئه، يمشي للقلب، يمشي للدماغ ويدير لنا جلطه دماغيه او قلبيه ولا في الرئتين.
ولا يقدر يكون تعفن. هو لي ريزيبل اللي كنا تتكلمنا عليها سميره الا عقلتي، هو واحد التعفن ديال البشره ديال الجلد ديال الرجلين اللي غالبا كيدخل من ديك السيبانه اللي كتكون بين الصبعين ديال الرجلين. دابا ديك السيبانه اللي ما داواتش مزيان كتدخل منها اون بكتيري، الرجل كتبدا كتنفخ كتحمر، الشخص كتطلع عليه السخانه وكيولي تعفن. الخطوره هو ان هذا التعفن الى ما تمش العلاج ديالو بسرعه يقدر يهبط الانسجه العميقه ويجينا ما يسمى بون فاسييت. هاد لا فاسييت سافو دير كو ان بحال العضله كتموت وتقدر تؤدي للوفاه. العلاج ديالها كيكون صعيب بزاف، كيكون شيروجيكال، في بعض الاحيان كنضطروا للبتر ولا الشخص كيقدر يموت بهذيك لانفيكسيون، لان لانفيكسيون كتقدر كتمشي يعني لا فهمت معاك. لا تنفخات لينا رجل وحده بوحديتها صعب ملي كنفخين بجوجهم اكزاكتومون. دونك المساله اللي نعقلوا عليها هو ان الانتفاخ ديال الرجلين راه ماشي مساله فيزيولوجيه، لان واحد الانتفاخ في رجلين بجوجهم ولا في رجل وحده لا بد من استشاره طبيه. المراه الحامل، الوغ المراه الحامل شنو كيكون لو بوا، كيكون الوزن كثير. سي بور سا كو في الاشهر الاخيره ديال الحمل كيكون هذا المشكل ديال الانتفاخ ديال سورتو كينتفخوا من ماشي من لي مولي ماشي من الساقين، كتنتفخ رجل من جهه الكعبه والقدمين. الوغ في الحاله ديال المراه الحامل النصيحه هو انها ما تبقاش جالسه بزاف وما تبقاش واقفه بزاف، خصها تتحرك. منصوح انها دير المشي في الماء، وإلا كانت جالسه ديما تطلع رجليها يكونوا في النيفو فوق من لو باسان ديالها. دونك الا كانت جالسه ولا ناعسه ديما دير خديه وتطلع فوق منها رجليها. واضح. شكرا لك دكتوره ليلى بشرى على كل هذه النصائح وهذه التوضيحات. بقاو معنا غادي نستقبلوا اللحظه بديعه بن عابد ضيفه ليلى حديوي في اللباس التقليدي.